Bonsoir mes chéris, j'espère que تكونوا كامل bien. Alors, هذه هي la première vidéo que je vais la lancer إن شاء الله sur ma chaîne YouTube. Bien sûr, اللي يحبوني الكل على بالهم بلي que j'ai pas une chaîne YouTube, juste باش نكسبليكي لكم برك les recettes et tout, parce que مانيش قادرة نقدر نفهم فيكم bien في les revues. Donc la première vidéo ان شاء الله حنحكي لكم على les produits تاع Bedouin Cosmétique. كان سقسيتوني, je reçois plein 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 de messages في la messagerie à propos de ces produits. D'ailleurs, سقسيتوني على ma routine soin visage et tout, ma routine du jour. Je préfère نقول نحكي لكم عليهم parce que presque هما ولاو les produits intégrales في ma routine du soin visage. Donc, قلنا Bedouin Cosmétique, Bedouin Cosmétique, c'est une jeune créatrice, elle est formidable, ما شاء الله, عندها des produits روعة. Le point تاع j'ai négligé, ولا je pourrais dire j'ai abandonné les produits, les anciens produits que j'utilisais يعني طول في ma routine du soin, و je l'ai remplacé avec les produits تاعها parce que لقيت des résultats vraiment bluffants. Du coup, بديت les vidéos مع les produits تاعها. Alors, نبداو. هذه c'est une petite corbeille اللي فيها presque, je dirais pas tous les produits, mais la majorité تاع les produits. Donc نكسبليكي لكم كل produit واش هو وعلى واه نستعملوه واش هما les bienfaits تاعو, les composants تاعو، وان شاء الله تجربوهم وكامل يعجبوكم. متاكده ما كانش اللي ما جربتهمش وما عجبوهاش. C'est pour ça حبيت ندير لكم la vidéo باش تفهموا bien واش هما هاد les produits. هاد les produits, ce sont des produits d'abord à base naturelle، مخدومين بمواد طبيعيه 100%. هما اغلبيتهم c'est des savons، صابون اللي يغسلوا به الوجه. انا مانيش نشوف فيه صابون خلاص، على خاطر je le vois comme un traitement مش un soin, mais plutôt un soin مش un savon. تغسلي وجهك برك le matin, alors que les résultats راهم les résultats تاع un traitement complet pour le visage، يعني قمه le résultat, et je vous dire que c'est un résultat assuré à 100%. Donc, هدرت بزاف, on commence. Bon, هذا c'est offert de la part de Bedouin, c'est une jolie corbeille. D'abord, هاد les produits, نسيت ما قلت لكمش بلي راهم d'abord à la base pour la skin, des masques et tout, c'est pour les nouvelles mariées, les fiancées et tout, je vous conseille de les essayer, c'est top. Alors, on commence. On ouvre la petite corbeille, le petit sac تاعها. C'est de la part, c'est trop joli d'ailleurs, j'ai adoré le packaging تاعها يهبل. نبدا نحكي لكم ساعه les savons, j'espère يكونوا كامل هنا. Bon, نبداو. هذا c'est le produit تاعها qui n'est pas encore trop trop connu parce que مازال ما بزاف استعملو. هذا c'est le beurre de karité, donc نحكيو عليه بالحاجه زبده الشيا. نبداو ب les savons اللي حابه نحكي لكم عليهم. Le premier savon اللي جربته انا personnellement كان صابون حليب الناقه. هذا هو، نعرفكم واش كاين كامل ومن بعد نحكيو على chaque produit séparément. Le deuxième savon, c'est le savon تاع les dattes اللي مخدوم بالاخر بالدقله بالتمر. حنا نقولوا في قسم تاعنا الدقله، نتوما تقولوا التمر. رايع تاني هذا. Le savon تاعها تاع l'aloe vera. Normalement هادو c'est des petits échantillons ولا non, normalement le savon راهو يكون شويه اكثر من هكذا. وهذا normalement la même chose, le savon تاع l'aloe vera. عندها un autre savon de carotte، خلص لي ما بعثتهوليش هنا، mais رايع تاني كنت نحكي لكم عليه. هذا هو le masque الهايل تاعها, il est vraiment vraiment efficace. هذا ماسك الحنه، le masque du henné تاع Bedouin. هو c'est un masque corporel, donc نحكيو عليه. وهذا الصابون البلدي تاني، c'est un savon تقدروا ديروه pour le visage, aussi تقدروا ديروه corporel. نبداو un par un، نحكيو على les produits séparément، كل واحد وحده. Alors نبدا لكم الصابون اللي جربته انا الاول خلاص. Le savon الاول اللي جربته انا هو le savon تاع حليب الناقه. Alors هو حليب الناقه، هذا صابون حليب الناقه متكون من زيت زيتون 100%. Déjà كي تبداو تغسلو تشموا ريحه زيت عرب قويه بزاف. زيت الشيا، زبده الشيا عفوا، اللي هي le beurre de karité كما نعرفو حنا. عندنا زيت الخروع، زيت اللوز، دهن نباتي، هيدروكسيد الصوديوم، ماء حليب الناقه خالي من العطور. نرجعوا فوائد الاستعمال. فوائد الاستعمال: مغذي، منظف للبشرة، يساعد على تقشير وتجديد خلايا البشرة. يستخدم للبشرة الحساسة وبشرة الأطفال، يستخدم للبشرة الملتهبة والمتقرحة، ويساعد على شفاء التهابات تحت الجلدية. انا نقدر ناسيوري لكم بلي هاد les bienfaits تاع le produit راهم كامل كاينين. Donc انا à la base عم بالهم les anciens abonnés تاعي بلي que j'ai une peau très très sensible و très sèche، beaucoup plus sèche. Sèche واش معناتها؟ ما نقدرش نغسل ب les savons parce que يشيحوا لي وجهي ويخليو لي les zones de sécheresse وترجع la peau تاعي في حاله وما كان لا نهضر لكم. Donc ما نستعملهمش خلاص. À la base كنت نخدم ب les gels nettoyants، كنت نخدم ب Avène beaucoup plus، mais كي بديت les produits تاعها قلت alors demandيتهم لازمني نبدا نجرب. Le premier savon اللي جربته صابون حليب الناقه. بديت به le premier jour مع استعملته بعد تشوكيت. انا je m'attendais نلقى des zones de sécheresse et tout، قلت معليش نجرب حتى لو كان يدير لي des zones de sécheresse، نشوف est-ce que عنده des bienfaits. عاد ديروه بعد لقيت تحسي وجهك ضوا، شغل كانت عندك une couche ودرتيها. Malgré que j'utilise beaucoup les masques وكلش، بصح مع جربته حسيت vraiment un résultat مش تحسوا تشوفوه. C'est اي واحد يقول لك واش قاعده ديري le premier jour، بعد كامل عاد يقولوا واش قاعده ديري في وجهك، parce que d'habitude ندير بزاف les masques alors que ما كنتش ندير في les masques. الحاجة المليحه بزاف بزاف انه ينحي لكم حب شباب هذاك القاوي، هذوك les traces graves يروحوا. En plus les zones de sécheresse ما كانش، malgré le gel nettoyant des fois يديرهم. راكم كامل ما فين تستعملوا les gels nettoyants، وعن بالكم بلي même les gels nettoyants يديروا les zones de sécheresse des fois si on manque d'hydratation à la peau. Alors انا كي كنت نديرو امنوني باللي des fois ننسى، des fois نغلب انا تاني ما نروحش نيدراتي la peau في الليل كي نرقد، des fois نعجز نوض. كي نغسل بيه toujours déjà راني من نروح ندي معايا la peau تاعي ما لقاهاش des fois محتاجه hydratation. هذه الحاجة اللي شوكاتني اكثر، vraiment كنت مشوكيه. عنده résultat رايع، déjà يضوي الوجه لك. هذا كي بديت ندير به كنت جيت من البحر، كان وجهي اكل tracé، عندي هذيك الحكاية تاع خمار تاع نص مغطي ونص. Alors كي غسلت به 2 3 jours راح لي traçage هذاك، ال bronzage هذاك اللي كنت كارهتو vraiment، parce que le bronzage pardon، au début c'est beau، c'est attirant، en plus حنا كامل نحب يكون عندنا un joli bronzage، mais ومن بعد c'est pas vraiment joli. Alors que هذا le savon شوكاني. C'est عن بالكم الحاجة اللي مليحة c'est que c'est naturel à 100%، محال حيكون عنده اثار جانبيه. اي produit عنده اثار جانبيه، بصح هادو c'est à base naturelle. هذا قمه. En plus les prix تاعهم ماشي غير abordables. Bedouin Cosmétique ما شاء الله انسانه روعه، même les prix حطيتهم لكم abordables، 40 000 c'est rien du tout. Les gels nettoyants يديروا قل 160 180 كي والو. Alors le savon يقعد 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 بزاف، يقعد لكم. En plus اللي تجربوا تعاود تشريه parce que راهو قمه. نوليو نحكيو على le deuxième، هذا صابون التمر والحليب. هو متكون عندنا من زيت الزيتون، زيت جوز الهند، يعني ما شاء الله المكونات كامل les bienfaits تاعهم la peau الكل تعرفوهم. زيت جوز الهند، زيت الجلجلان اللي هو معجزه في domaine تاع ال cosmétique و les soins naturels، شمع النحل، شهده كيما نقولوا حنا، التمر اللي هو le composant principal، et زبدة الشيا و hydroxyde sodium، bien sûr الماء باش نلمو le mélange. عندنا les bienfaits تاعو هو مضاد للاكسده، ça veut dire اللي عندهم des inflammations cutanées في la peau ولا اللي عندهم هكا des problèmes، comment je dirais، superficiels مش بزاف graves، ينحيهم، يقاوم الشيخوخة parce que التمر في الصحراء كاين بزاف العروس راك تحزوج عندهم le masque اللي يديروا لها بالتمر، والتمر هي حاجة مذكورة في القران الكريم. اذا les bienfaits تاعها كامل نعرفوهم، راهي تبيض comme pas possible. كاين شي ناس بزاف ما تعرفش بلي راهم التمر من المواد اللي تبيض لون البشرة وتفتحو ويحمي ثاني الشيخوخه. علاه؟ Parce que فيه الكولاجين. التمر متكون ثاني من الكولاجين. هذيك la collagène bah c'est une matière، je dirais، collante هكا، هذيك هي اللي تمد l'élasticité، la plasticité la peau، هي اللي تمد للبشره هذيك انها تكون كيما نقولوا بشره شابه مش شيخوخة وين يبداو les rides et tout. En plus يجدد خلايا البشره، يعطي نعومة وصفاء واشراق وتفتيح البشره. هادو الكل كاينين. اللي عندها des par exemple des problèmes cutanés، l'eczéma وهادوك ثاني، il est parfait parfait parfait، ça ce que je peux dire. عندنا le troisième savon هو صابون aloe vera. Aloe vera, les plus grands produits, les grandes marques كيما Forever et tout, les marques الغاليين الكل, les produits تاعهم, le premier, comment je dirais, le premier composant ولا le premier essentiel produit تاعهم هو ال aloe vera. Aloe vera الصبار كيما حنا نعرفوه، هو عنده نتائج رائعه على البشره. هادو كامل المكونات عندهم des effets اللي كامل نعرفوهم، سما مش حاجه جديده عليكم بكل، عن بالي بكل راكم تعرفوهم. عندنا مغذي يحتوي على ال vitamine A, B, la vitamine A, la vitamine B, C, E, beaucoup plus ال vitamine E. ديما نحكي لكم عليها في la page بلي راهي contre les rides, le premier composant contre les rides، راهو يحارب علامات الشيخوخه وثاني يمنع ظهورها، واللي عندهم ينقص منها. سما حتى لو كان la vitamine E, c'est entre parenthèses، لازم تكون عندكم، بعد نحكي لكم عليها dans un composant وحده, plutôt dans une autre vidéo وحدها، نحكيو على le composant de la vitamine E بلي راهو وحده تقدروا ديروا un soin complet تخدموا به même crème hydratante le jour. À partir de 24 ans لازم ديروا les produits contre les rides et contre les marques de vieillesse. Bon، عندنا الصبار وحده هو يضوي البشره، يفتحها، هذه على بالنا بها بكل. اللي تستعمل هذا الصابون محال تبدلو، قادره حتى ما تروحش الاخرين، على حساب هو مقاوم للشيخوخه وينحي هذوك كيما نقولوا التصبغات اللونيه et tout. هذا ما جربتوش بزاف، جربته زوج مرات ثلاثه، رايع tellement. الصابون اللي نجربو نقول لا لا هذا نبدل، نرجع نقول tellement رايعين بكل، ما شاء الله، يعني تحفه. ما شحال ننصحكم بحاجه ماهيش efficace. Le beurre de karité عن بالكم بكل بالفوائد تاعو للبشره، اللي راهو مرطب رقم واحد البشره، يمنع خلاص هذوك التجاعيد، يمنع تاني، يا ربي وش يمنع beaucoup plus؟ زبده الشيا تمنع هذوك les traces هذوك تاع التشققات تاع الجلد، ويغديها ويمد نضاره للبشره. حتكونوا عن بالكم بلي اغلى les produits و les marques في le domaine de cosmétique هما اللي مخدومين من مواد طبيعيه، وهادو مواد طبيعيه 100%، ما فيهمش خلاص مواد كيميائيه زايده. ما عندكمش خلاص خطر ولا تخافوا كش ما يكون حاجه على البشره والو. للشعر ولا الشعر يردو تحفه، ديروه comme un bain d'huile للشعر 2 heures، ولا ما ترقدوش به de préférence 3 heures, 4 heures maximum. Enfin هو مليح يطول mais مش بزاف، parce que الشعر كي تخليوه بزاف يشرب، البصيلات تاع الشعر تشرب هذاك le composant à un point, c'est bon، ترجع عندها un surexcès d'accumulation, elle peut pas encore absorber، ما تقدرش تشرب لنا اكثر produit. Alors نديروه comme masque pour capillaire, comme le visage، تقدروا ديروا par exemple قبل ما ترقدوا، juste في بلاصه la crème hydratante. ما تكثروش بزاف de produits، donc العبد يشري واحد زوج يخدم بيه يداومو، مش كل مره تخلطوا les produits, c'est pas bon. البشره الحساسه، البشره الجافه ولا العاديه، اكل هادو ما يديروا لها حتى كما نقولوا تفاعلات مش مليحه، بالعكس هما يعالجوا البشره. انا الحاجه اللي خلاتني ندير la vidéo اني لقيتهم مش صابون عادي، لقيتو un soin complet، شغل يحارب المشاكل الكل تاع البشره. كل واحد عنده ميزات زايده على الاخرى، بصح يعني en général تاع تحسي وجهك en bonne mine، شغل مدارة un éclaircissant ولا مدارة, je ne sais pas, une crème de jour، حاجه illuminatrice ولا vraiment هايل. تهناو من هادوك les traces تاع الخمار، parce que الشمس même في الشتا كاينه هذيك encore الشمس اللي تدبر. عندنا même aussi ينحي les points noirs كي تعودوا تغسلوا به. هذا كي tellement غسلت به بزاف، les points noirs بلايصهم يعودوا ما كانش خلاص، تبقاي tu verras les traces trop trop claires vraiment. ما شاء الله، النتائج يعني ما عندي ما نقول لكم، ما تقدروش تفهموني غير كان جربتهم. Donc نروحو نحكيو على les masques، parce que حكينا بزاف على les savons وهكا la vidéo حتكون طويله. نعاودو، هذا c'est un masque corporel، هذا ماسك الحنه، هو de nature, plutôt l'origine تاعو c'est un masque marocain. Bedouin a recherché, a fait des recherches, a ajouté plusieurs composants. Le Sahara تاعنا، راحت le désert، حوست، زادت بزاف بزاف des composants هايلين، زادتهم في le produit، خرج عندنا ماسك معجزه ما شاء الله. هذا le masque هو beaucoup plus يستعملوه العرائس et tout. ديريه قبل ما تدوشي، bien sûr la peau تاعك تكون سارده، تحطي ديري un mélange تخلطيه مع الماء. انا en général اي ماسك نحب نخلطو مع ماء الورد، كل واحد كيف يحب، انا شخصيا هكا ندير. خلطو مع ماء الورد وديري به، تجوزي عليه، حكي به جسمك كله، خليه ربع ساعه، 20 minutes، كيما تحبيه هكاك، ومن بعد تشلي. يمد لك واحد الرطوبه للبشره ما تقدريش تصوري، يبيض البشره، ينحي هذوك البلايص. حنا عندنا ديما problème تاع les zones noires ونحبوا نديرو éclaircissement les zones intimes، تاتاتيكم على بالكم، راهو efficace. انا اي عروسه كون ما تجربوش راهي غلطه، vraiment قمه. تديروه comme masque. انا tellement عجبني، انا حطيت لكم في la page، درتو un masque visage. هو فيه ريحه حق المكونات الطبيعيه، فيه ريحه القرفه، قرنفل، فيه بزاف مكونات، فيه زيت الزيتون ومستخلصات من الاعشاب الطبيعية والحنه. الحنة اصلا تبيض. déjà les grands-parents تاعنا، les grands-mères، يخي اكل كانوا يديروها في رجليهم، حاشاكم، كي يعودوا عندهم des problèmes et tout، خي يحنيو، تلقاها محنيه رجليها، ما رجلها ترتاح هكا. هذا le masque اللي عندكم تقرحات ولا يعالجهم، en plus راهو يبيض la peau comme pas possible. وحده brunâtre يمدلك لمعان، en plus يرطب البشره، رايع ما شاء الله. هو يحرق لك شويه، picoter، parce que فيه بزاف خليط تاع الاعشاب، بصح en général ما شاء الله قمه. انا قلت لكم tellement عجبني، جربت le visage وني حطيت لكم la publication. تحبوا je vous mets les liens في la barre d'infos، تشوفوا sur visage تاني كيفاش يمد résultat في visage، بصح تخليوه 10 دقائق كاقصى مده، يمد sur place. بعد ما تشلي وجهك تشوفي ال résultat، شغل كان كنتي مدايره ماسك هكا و supprimيتيه، نحيتيه، شغل تنحي la page الاولى تلقاي la page originale. يعني يبيض، يرطب، شغل تاع مش ما عندكش وقت ديري ماسك وديري دقيقة تغسلي وجهك وتروحي. هادو الحاجة اللي عجبتني، اني des fois في la semaine tellement كامل نقراو ونخدمو، عندنا les occupations، ما عنديش الوقت باش ندير les masques. même je suis blogueuse، ما عنديش toujours le temps de faire. la plupart du temps ça sera dans le week-end، mais كي نعود ندير toujours نغسل، بديت نغسل بيهم، نلقى روحي مانيش محتاجه ندير masque. la peau تاعي toujours en régénération، toujours fraîche، toujours عندي la bonne mine. يقولوا لي واش ديري في la semaine؟ كل يوم تخدمي، ديري ماسك. وانا non، ولا je fais plus rien، parce que d'ailleurs je n'ai même pas le temps باش نديرهم à part في le week-end. يعني à chaque fois ندير un masque، يعني je vous partage avec vous dans la page. هذا le dernier savon، هذا c'est un savon corporel. وانا comme toujours كي تعجبني حاجة نجربها في وجهي ثاني، الله غالب نحب نجرب. جربته aussi، هو c'est un صابون بلدي بزيت الزيتون. هادو كامل c'est des produits marocains. déjà le concept تاعهم c'est marocain، ما كانش خلاص في الجزائر. خدمتهم هي الاولى، يعني برافو، يعطيك براءة الاختراع شخصيا. bon، déjà كي تحلوه، نسيت ما حليتهم لكمش، دوك نخلص نحل لكم parce que ني قدام filmer بلا ما. فيه ريحه زيت عرب تقتل. انا ما نحبش ريحه زيت عرب، بصح tellement عجبني احسن نديرها و normal هايل. تحطوه في la peau، تدهني به la peau تاعك، تدهني به le corps الكل، ومن بعد تروحي حكي بالكاس راني نغسلو بها، شي عجب يخرج، تتشوكاو. من بعد كي تشلي la peau تاعك، واحد la douceur، واحد le blanchiment، واحد la sensation de fraîcheur vraiment jamais حسيتها. même ديال les gommages الاخرين، عندي le grand tube تاع كاليدير وعندي تاع فينوس، عندي، c'est vrai يمدو résultat، mais مش هادي. تحسي la peau تاعك تقشرت، شغل جبتي la page 1، la page 1 تاع la peau تاعك، l'épiderme، شغل تقشريها توصل la peau الاولى حطه، surtout بالمداومه. المهم انا اي عروسه تعرفوا ننصحكم تجربوا، قولوا لها تجرب هاد les masques بعدا avant mariage et tout، même après mariage، genre ça sera nécessaire bien sûr. راهم des produits ما شاء الله قمه. donc je vais essayer de vous ouvrir les produits باش تشوفوا من الداخل comment ça se produit. alors هذا le masque تاع الحنة من الداخل كيفاش مداير، تقدروا تجربوه même pour le visage. ريحته قويه. c'est des produits naturels، تحطوهم، تخلطوهم même في visage، تخلطوهم مع ما ورد. كي تخلصي شلي la peau تاعك وتحطي معاها crème hydratante bien sûr après ما تشيح. يعني le tube ماهوش غاليين، بالك هادو 70 الف ولا، les prix راهم très raisonnables، à la portée de tout le monde. en plus le flacon est grand، شوفوا قد ما سما يقعد لكم. هذا صابون البلدي تاني يستعمل للوجه تاني beaucoup plus. انا استعملته la peau تاعي parce que ما حملتش ريحته في وجهي. vraiment naturel، ريحه زيت عرب قوية قوية قويه، le point وين ما تقدروش تحطوه، سما محال ما هو مخلط، naturel بزاف وريحتهم بزاف مليحه. اللي يحب ريحه زيت عرب حيتمتع صراحه، ريحته قوية بزاف. هادو هما les savons اللي حبيت نبداكم بهم la vidéo. j'espère نكون فدتكم، ان شاء الله تجربوهم بكل. متاكدة البنات كامل اللي يجربوهم يبعثوا لي بزاف les messages في la messagerie، j'en reçois trop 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 de messages بلي راهم عجبوهم، بلي que c'est efficace، بلي حابين يشريو. vous allez me dire merci pour les produits، pour l'idée. d'ailleurs هذه la première vidéo، je ne sais pas لا كان عجبتكم ولا non، j'espère نكون فدتكم. نخلي لكم le lien في la barre d'infos تاع Bedouin Cosmétique, le lien de la page Facebook. لا كان عجبتكم la vidéo, abonnez-vous باش يلحقكم كلش, activez la cloche باش كيما يجيكم quand je filme un nouveau produit ولا une nouvelle vidéo contenant un nouveau produit تلحقكم. À la fin نقول لكم تهلاو في روحكم بزاف بزاف وبقاو actifs. Bien sûr حيكونوا بزاف des vidéos, بزاف des surprises يتسناو.